سلام احبابي، واش راكم؟ ماذا بيا تكونوا بخير. توحشتكم بزاف بزاف، عندي ممكن 3 اسابيع ما درتش واحد la vidéo، بصح اليوم قلت خلاص راني توحشتكم بزاف وماذا بي نقرا التعليقات تاعكم اللي نحبها بزاف. الحاجة الأولى اللي حبيت إني نقول عليها باللي هل شفتوا le podcast مع كاظم الساهر ومع أنس بوخش؟ ما على باليش لا مازال ما شفتوش، أنا ثاني ما شفتوش، ماذا بي نشوفه. كاظم الساهر كاين بزاف اللي ما يعرفش، بصح كاظم الساهر هو عراقي، كاين بزاف اللي ما يعرفش، كاين اللي يقول ممكن خليجي، ممكن مصري. لا لا، كاظم الساهر من العراق، كاين بزاف اللي ما يعرفوش على بالكم. المهم انا ماذا بيا نشوف le podcast تاعو، عجبني بزاف وتوحشتكم بزاف. كاين بزاف جاتني اسئلة شخصية على حياتي، وانا حابة ندير واحد la vidéo، وان شاء الله يكون الفيديو الجاي. ماذا بي انكم تسقسوني في les commentaires اي حاجة حابين تعرفوها عليا. انا في الاول واش كنت دايرة في بالي؟ كنت دايرة في بالي باللي نهضر بالجزائري باش نوري لكم باللي شحال نحب الجزائر وهكذا. من بعد قلت علاش نهضر غير على اللهجة الجزائرية، خليني انا كابتهال اكون معروفة كشخص، علاش اعرف بحاجة؟ لا لا، خليني انا اللي نكون معروفة. ما على باليش لا فهمتوا قصدي ولا لا. لا بصح المغني كيفاش احنا نعرفوا باللي هو مغني؟ parce que هو يقدم الغناء. كيفاش نعرف الممثل هذا ممثل؟ parce que هو ممثل، نعرفوه من الاعمال تاعو. بصح انا ابتهال حابة انا ننشهر. شكون ابتهال؟ هذيك العراقية اللي تطلب الجزائري. كاين واحد العراقية اوكي، ديما تكتب بالتعليقات باللي ابتهال ماشي عراقية، هي جزائرية، هي من شمال أفريقيا. أنا نعرف الغاشي ونعرف اللهجة تاعهم، راهي باينة بلي تضحك عليكم يا الجزائريين. رايحة نحط القناة تاعها، ماذا بيك تشوفوا التعليقات تاعها قولوا لها قيو فقنا بك. parce que راهي زادت عليها. وين تروح تكتب ابتهال كذابة، ابتهال ماشي عراقية، ابتهال جزائرية، ابتهال تخلط بكم إلى آخره. المهم الحاجة الثانية بصراحة اللي دارت لي، واش نقول لكم، آخر la vidéos اللي بارطاجيتهم ما جابوش آلاف المشاهدات كيما الأولى. علاش؟ parce que يوتيوب في يوم من الأيام هكذا حب يراجع في la vidéos تاعي، فجأة حب إنه ما يزيدش هكذا يبارطاجيها بزاف، ما فهمتش علاش. بالرغم من إنه la vidéos تشبه la vidéos القدم، علاش هذوك جابوا وهذو ما جابوش، I don't know، ما على باليش. الحاجة الأخرى اللي كرهتها أوكي، هو إنه كاين ناس ما يحشموش على أرواحهم، حاشاكم، جاوني على انستغرام ولاو يكتبوا هضرة بزاف ما فيهاش الأدب. أوكي، أنا آخر فيديو كنت نهضر معاكم بعفوية، لقيت واحد الناس جاوني على انستغرام ولاو يقولوا ماذا بينا لو كان حنا اللي تعرفتي علينا في 2016، ماذا بينا لو كان حنا اللي علموك كيف، علمناكي كيفاش طيحي بالهضرة وتعرفي هذه الكلمة وهذه الكلمة، ولاو يقولوا واحد السب والشتم وبالهضرة الجزائرية. bien sûr أنا فهمت عليهم، كاين بزاف ناس هكذا ما يحشموش، تحديدا رجل، هو رجل اوكي. على بها ما فهمتش انا وقتاش الرجل الشرقي يتحرر من مكبوتاته، ربي عافينا مما ابتلاه. اوكي، هذا واش حبيت نقول. المهم، هذا la vidéo كان عبارة عن بودكاست فضفضة، parce que راه قلبي راه تعمر، وصاحبتكم في الله، اختكم في الله ابتهال دوك راهي تمر بأزمة. اوكي، صاحبتكم في الله متزوجة، كاين بزاف اللي ما على بالهمش أنا متزوجة وبلاك قريب نطلق، وكما راكم تسمعوا، عندي مشاكل. اوكي، وهذه ممكن بعد الطلاق ندير لكم بودكاست طلاقي. نحكي لكم باللي علاش أنا طلقت وهكذا. ولو كان سقسوني واش راجلك جزائري ولا عراقي، أكيد عراقي. ما خرجتش أنا من العراق، jamais خرجت، دوكا عندي 26 سنة، jamais خرجت من العراق أنا، لم أسافر لأي دولة مجاورة، فاميلتي سافروا، ماما أختي هكذا، بصح أنا non مازال. ربي يكتب لي إن شاء الله، إن شاء الله أول دولة نزورها هي السعودية، parce que حابة ندير العمرة، ماذا بي تكون هي السعودية. وكدولة سياحية بصراحة ماذا بي تونس. راح نقول لي علاش ماشي دزاير، دزاير ماشي دولة سياحية، لو كان نجي دزاير لا رايحة نخلص بزاف، والفيزا تاعها بزاف صعيبة، ويعني ما ظنيتش باللي الجزائر خيار سهل عليا، ماشي كيما تونس، parce que تونس دولة سياحية وفيها بزاف تساهيل. حنا عندنا في العراق بزاف مكاتب تروح عليهم، السلام عليكم ماذا بين نروح لتونس، اي هاكي ticket يا سلام، هكذا بزاف سهلة تونس. ولقيت واحد من تونس معلق لي اسمه حسام، اهلا بك. okay، اكثر بلاصة حابة نروحها في تونس هي سيدي بوسعيد، هذه بزاف شابه، بزاف تشبه سانتوريني اللي في اليونان. انا من وين نعرف سانتوريني؟ انا نلعب PUBG، okay، وسانتوريني هذه واحدة من الالعاب اللي موجودة في PUBG، okay. اول خطره شفتها في حياتي هذه سانتوريني كانت من عامين، يعني ماشي هذا رمضان وماشي رمضان اللي فات، رمضان اللي قبله، زعما بزاف. يعني كنا نلعب انا وراجلي في بوبجي، هو قال لي اروح نلعبوا سانتوريني. كي دخلت هذه سانتوريني wow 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 عجبتني. ومن بعد كي شفت باللي كاينه سيدي بوسعيد في تونس، قلت علاش نروح سانتوريني، علاش ما نروحوا سيدي بوسعيد زعما. okay، على بيها سانتوريني بزاف بلاصة شابه. ولقيت باللي كاينه بلاصة ثانية في الجزائر تشبه سيدي بوسعيد، بصح سيدي بوسعيد عجبتني اكثر. علاش؟ parce que سيدي بوسعيد سهلة نروح ليها، بصح دزاير وما أدراك ما فيزا الجزائر. على بها الحمد لله على كل حال. هذا واش حبيت نقول لكم. كاين واحد التعليقات اللي جاتني هكذا يبان صاحبها باللي بزاف طايح moral و كي كان يكتبها. نحب نقول لكم حاجة، القناة هذه تاعي قناة ترفيهية، ماشي قناة تعلم منها علوم الحياة، okay، ماشي بيولوجي ماشي والو، okay. قناتي عبارة عن طفلة حابة تهضر، okay، عندها واحد الهضرة، حابة تفاجي، حابة تقول واحد الحاجة، حابة توصل واحد الرسالة. هذا ما كان، ما فيهاش هذاك التعقيد. ما لازمش كل حاجة هو لازم هكذا نستفاد من هذه الحاجة. إذا ما انت ضيعت كاع حياتك كي جات عند القناة تاعي اللي هي قناة ترفيهية ما فيها والو، جيت تحوس على العلم والحياة والمعرفة. المهم ماذا بي هذا la vidéo هكذا تسقسوني إذا حابين تسقسوني عن حياتي ولا عن أي حاجة حابين يعني تعرفوها عليا، ولا حبيتوا تواصلوا معايا على انستغرام بكل احترام نستقبل كاع الرسائل المحترمة أكيد. okay، ونحبكم بزاف، سلام.